السلام عليكم و10 حاجات غريبة لازم تعرفهم عن الصين. شلة أدم في كل مكان حول العالم، فيديو جديد وبلد جديد. معلش نسيت اقول لكم انا ادهم همشري، ويلا ننزل بالانترو. لازم تبقى عارف ان هنا الحكومة الصينية منع كل السوشيال ميديا ابس اللي احنا نعرفها زي فيسبوك وتويتر انستجرام واتساب وحتى جوجل ويوتيوب. عيني الناس دي في الصين معزولة خالص وفايتها حاجات كتير جدا، ولكن الأغرب من كده إن الصينيين هنا عندهم ابلكيشنز بتاعتهم اللي يمكن تكون أقوى بكتير من الابلكيشنز اللي احنا نعرفها. احنا اللي يا عيني فايتنا حاجات كتير جدا. عامة أنا عملت فيديو عن الموضوع ده بالتفصيل، ممكن بعد ما تخلصوا الفيديو ده تبقوا تروحوا تتفرجوا عليه. عامة الفترة اللي احنا فيها دي داخلين على احتفالات السنة الصينية الجديدة، ودي مش حاجة غريبة، يعني في السنة الهجرية وفي السنة الميلادية وفي السنة بتاعت الهندوس، فايه المشكلة يعني ان يكون في سنة مخصوص للصينيين؟ ولكن الغريب ان هم بيحتفلوا براس السنة دي 15 يوم. تبذير اوفر يعني بصراحة. بما اننا اتكلمنا عن السنة الصينية الجديدة فلازم تبقى عارف ان كل سنة بترمز لحيوان معين، يعني هم اجمالي 12 حيوان، منهم القطة والفار والخنزير والتنين والنمر وشوية حيوانات تانية كده. المهم يعني ان كل حيوان بيحدد شخصيتك. فاحنا كده عندنا السنة اللي اتولدت فيها ممكن تحدد شخصيتك، عندنا اليوم اللي اتولدت فيه مع الشهر يقدر يحدد لك برضو شخصيتك من الابراج بتاعتنا العادية، وعندنا في كوريا بيحللوا شخصيتك برضو من فصيلة دمك. فيعني في حد تاني يحب يتحفنا بأي فتي يحلل شخصيتنا؟ اي ظابط بقى. في بعض القرى والمدن الصغيرة هنا في الصين عائلات كتير جدا ما بتستخدمش البامبرز لأطفالهم. في الأول أنا استغربت إزاي يعني، وبعد كده حسيت إن الموضوع عادي جدا، بالذات بعد ما عرفت إن هم عندهم اكتشاف عظيم أعظم بكتير من البامبرز. طبعا ما تنساش لو انت حابب تكون جزء من فيديوهاتي اللي جايه سجل باي كاميرا، المهم يكون الكواليتي واضحه، فيديو تقول فيه شلة ادهم في كل مكان حول العالم، فيديو جديد وبلد جديده، وابعتهولي على الايميل ده. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. الحقيقه لازم نبقى عارفين ان هنا في الصين كل حاجه غريبه، حتى ابسط الحاجات اللي هي زي ان انت تعد على صوابعك، يعني احنا بنعد 1 2 3 لحد 7 بعد كده 10 مثلا. هنا في الصين الوضع مختلف تماما. 1 2 3 4 5 6 7 9 10. كل ده عشان قال ايه؟ يعدوا على ايد واحده بس. انا انبهرت، انا بهير نفسي انبهرت. وبما اننا بنتكلم عن العد على الصوابع واستخدام الايدين والكلام ده، فخلينا نتكلم عن الاشارات اللي بيعملوها بايديهم. وهنا الصينيين من الناس اللي هي بتستخدم ايديها كتير زينا يعني، ولكن برضو مختلفين عننا في معنى الاشارات. فيعني مثلا القلب بيتعمل كده، في كل الشعوب بيعملوه كده، هنا في الصين يعملوا لك كده ومسمينه بيبي هارت. ايه ده يا حبيبي؟ ده ايه ده قلب؟ ما هو قلب اهو محترم وجميل. فينجر هارت. بعدين تروح بقى لدي، يعني دي عندنا في مصر يا اما بتشكل مثلا، انا كل ما احس بعواق نواش هشغل المزيكا اللي جنبي تراوش، يا اما مثلا بتشاور لميكروباص اللي هو يا اسطى كده مثلا. هنا في الصين دي معناها هابينس، سعاده، ولو عملتها كتير كده يبقى دبل هابينس، اي فتي يعني اي كلام. وحاجه تانية وهي دي، يعني دي معناها ايه؟ يا اما علامه النصر فيكتوري يعني، يا اما 2 مثلا. لكن هنا في الصين برضو بيعملوها كده، هتلاقيها حتى بيتصوروا بيها كتير، ودي معناها I am cool او I am good يعني. بس دي الصراحه عشان ما نظلمهمش دي منتشره في معظم الثقافات الاسيويه، هتلاقي كل البنات الاسيويات بيعملوا الحركه دي. اقول لكم ايه، احنا نسيبنا من موضوع استخدام الايد والرموز والكلام ده، ونتكلم بقى ايه في الكلام العادي، اللغات. يعني نتكلم عن اللغه الصينيه. اللغه الصينيه كمان وبرضه في لغات متشابهه معاها ما فيهاش الفابت، يعني ما فيهاش حروف، يعني ما فيهاش مثلا الف ب ت ث او اي بي سي، ما فيهاش الكلام ده. هو فيها رموز وكل رمز معناه كلمه، ولكن الموضوع برضو ان في رموز كتير قوي، يعني هم اجمالي تقريبا 50,000 رمز، اللي بيستخدم منهم 20,000. المواطن الصيني المتعلم يعرف بس 8، يعني يعرف 8000 من اصل 20، الباقيين ده ما حدش يعرفهم، ده المتعلم ماشي. بيستخدم بقى في حياته اليوميه من 2000 ل 3000. طب وليه بقيه التهدير ده، بقيه ال 20,000 دول ولا ال 50,000 ما اعرفش راحوا فين والله العظيم، بس هم مش مستخدمين يعني. ولكن تفضل بقى مشكلتي الاساسيه هي ان مش بس كده، هي ان كل رمز ليه 4 تونز، يعني 4 طرق في النطق. The first tone is like, you see it like rather flat, like Okay. shong, and there are second tone is shong, Okay. and there's third tone is like shong, and there's
their fourth tone is like shong. So Okay, and differs in the meaning. So yeah, the different it tones, differs in the different meaning. Yeah. احنا عندنا العربي برضو نفس الكلام ويمكن اصعب. ازاي يعني؟ عندنا فتحة وكسرة وضمة وشدة وسكون. ايه؟ قشطة، بس انا يعني هنكر واقول ان هم اصعب برضو. كيف كان؟ احنا نسيبنا من اللغة والاشارة والكلام ده كله ونتكلم في حاجة انا بحبها وهي الاكل. وطبعا الصين مشهورة بالاكلات الغريبة جدا. طبعا انت كنت مستنيني اقول لك ان الصينيين بياكلوا كلاب، مع ان ده مش حقيقي خالص. دي مجرد قبائل قليله جدا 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 في الصين هي اللي بتاكل كلاب، ومعظم اصلا الصينيين ولا عمرهم كلوا كلاب ولا عمرهم شافوا اصلا كلاب بتتاكل. Do you eat cats and dogs? No. وبما اننا بنتكلم عن الاكل فخلينا نتكلم عن عادات الاكل في الصين. والصراحه النقطه دي معظم الاسيويين يجتمعوا فيها، وهي ان عادي جدا وانت بتاكل تلاقي واحد مثلا عطس، تلاقي واحد بيتف، تلاقي واحد بيتكرع مثلا، صحة وعافية يا ماما، بيجيب اكل مثلا من اخر الترابيزه فراح موقع حاجه في طبقك عادي جدا. ممكن تاكلوا كلكم في نفس الطبق مفيش اي مشكله، لغواصه عادي. لو انت مثلا بتاكل نودلز ودي اكله مشهوره جدا في اسيا، فوانت بتاكل لازم تعمل ده. بالعكس، انت كل ما تعمل صوت وانت بتاكل النودلز ده معناها ان الاكل عجبك، فيعني بتاكل بشراهه. ولكن عشان ما نظلمش الصين، دي حاجه موجوده في معظم دول اسيا، حتى الدول اللي يعني انا مش عايز اقول متقدمه لان الصين اصلا متقدمه، مش عارف اقول ازاي، يعني الدول اللي احنا فاكرينها راقيه جدا زي اليابان مثلا، اليابانيين برضو بيعملوا كده. بص بقى، سيبكوا من الاكل برضو من عادات الاكل، واضح ان البلد دي مش جايه سكه معايا خالص يعني. ولكن خلينا طيب نتكلم عن المشروب الرسمي بتاع الصين. تفتكروا ايه هو المشروب الاساسي في الصين؟ يعني شويه سسبنس يا جماعه، انا بكلمكم عن يعني المشروب الرسمي في فيديو عن الحاجات الغريبه في الصين، يعني مش بكلمك عن المشروب الرسمي في شبرا، فيعني شويه سسبنس كده. غلب حماركم صح؟ المشروب الرسمي هنا يا جماعه هو ميه مغليه. والله العظيم، يعني معلهاش اي حاجه، هي ميه مغليه كده. انت تروح اي مطعم، تخش اي بيت يروح مقدم لك ميه مغليه بس. يعني كميه ابداع الصراحه رهيبه، يعني كرياتيفيتي ليفل مش عارف. ميه مغليه مش عارف دي كنت اعرفها ازاي الصراحه، يعني كنت محتاج اجي لحد الصين عشان اجرب مشروب الميه المغليه ده. نايس. انا كود رايس. في الاخر لازم نبقى عارفين ان الصين بلد كبيره جدا وليها تاريخ عظيم ومليانه ثقافات وحضارات مختلفه. الصين حلوه وفي حاجات كتير غريبه، ولكن يعني انا حاولت اجمع على قد ما اقدر ال10 حاجات اللي ممكن تشوفهم في حياتك اليوميه هنا في الصين. ويعني في الاخر بقى مش محتاج اقول لكم زي كل مره، اعملوا لايك وشير وسبسكرايب في القناه وشغل الجرس عشان تشوف الفيديوهات اللي جايه. تابعني على انستجرام عشان تشوف الصور الجامده اللي انا بنزلها. اشوفكم في حلقه جديده، وسلام.